هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري والمصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع معيد المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الوفير المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهير الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الآب الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي التواب المستقيم الأفاق الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الأسرار النافع النور الهادي المديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.